حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انت بقى بتعملي ايه يا دينا النهارده؟ ده بقى حاجه اللي بنفطر به اول يوم العيد. بنعمل كفت، وده نوع من انواع الحاجات يعني اللي احنا بنعملها. هي اللحمه بالبيض بنلفها كده زي ما انتوا شايفين، وبعدين اهو بنجيب خيط كده، خيط اللحاف بتاعنا اللي هو ده. بعد ما بنلفها بنروح عاملينها كده. خليكم معايا، نقعد بقى ايه، نلف الخيط عليها. اه دي من احلى الاكلات اللي احنا بنحبها، سواء كنا في بيتنا او لما هنا برضو ولادي بيموتوا فيها. دي بقى بتستوى على النار لغاية لما بعد كده بنروح حاطين عليها إيه الملح والفلفل والحاجة بتاعتها. وبعد كده بقى بتتقطع، يعني انت عايزة بقى ان انت تقليها براحتك بقى. بس هنا هوريها لكم في الاخر هتبقى عاملة ازاي. حبيبي كده انا خلصتها اهي، لفتهم. هنا بقى حاطين حته سمنه مستكه، ديت حبهان مطحون. خلاص هنروح منزلينهم على اللحمه كده. ونحط عليها كده بصله مبشوره. نحط بقى عليهم ملح فلفل بهارات. اهو نملى عليهم بقى ميه. اهو نحط الميه، هنحط عليهم معلقه سكر صغيره عشان تساعدنا في السويه. اهي سكر بس ونسيبها بقى لغايه لما تستوي زي اللحمه العاديه بالظبط. نقلبها كده في بعض تقليبه عشان بقى تستوي. لما تطلع بقى، لما تقليها لما تاكلها مسلوقه براحتك بقى. فلما تطلع بقى من خالص هقطعها معاكم، هفك الخيط ده ونقطعها مع بعض. يلا، كل سنه وانتم طيبين. بقى يا جماعه، لحمه من البيت طعمتها، شايفين المنظر؟ على فكره دي بتبقى حلوه جدا في الاكل، بصراحة احنا كلنا بنحبها بصراحة. في الاخر يعني جربوها وقولوا لي ايه رأيكم. يلا، كل سنة وانتم طيبين. باي باي.